Time Break. Donc هذا l'interview décalée باش نعاود نفصل للسادة المستمعين. Donc نسال برشا اسئلة وكل واحد من الشباب اللي موجودين بحذايا باش يجاوبني على السؤال اللي قبله، ونبدا كما العادة بالسؤال blanc اللي هو شنية تعشيت البارح. Donc السؤال اللي بعده عليه، كي كنت صغير شنية تحب تطلع تخدم؟ تاكوس. ملي انا صغير نحب خدمة تاكوس، حلمه معناتها. Donc تلفني من بعد نتحط تحت الوحدة نتاع البانيني هذيك، عرفتها؟ خاطر بانيني كنا نفس الماكينه، في الاخر كنا باش تطيب معناتها. باهيه، ننصحكم بها الخدمة هذه، تشجع، فيها برشا فلوس. شيرين، اصحابك شنو يعيطوا لك في الحومه؟ طبيبه بال lunettes وال look. معروفة. Donc معروفة صغيرة. بالطبيبة. طبيبة. معروفة بالطبيبه. غازي، اسم أول طفلة حبيتها وأنت صغير؟ الغول، الغول عزيز. أول طفلة حبيتها والحب الأول والأخير هي حب الغول. الحقيقة عشقتها وقت اللي أنا صغير وهي طفيتني donc قعدت ديما في مخي، ربي يهديها إن شاء الله. رحمة، غنية تحبها برشا وغني لي منها شوية، هاك اعطيني الكلمات بتاع الغنية. غنية نحبها. اقرب الميكرو شوية. محمد. اعطيني هكا كلمات الغنية هكا في نتصور تعرفوها الناس الكل، معناها قديمة. غنية محمد هي غازي مغروم بها déjà. غازي، اعطينا شوية كلمات. bien sûr، bien sûr. هو ديما انا نغني لك بعد الاخبار، معناها ارجع لي بعد الاخبار نغني لك غنية محمد jusqu'à زيد ان شاء الله. علاء، شنو هي الحاجة اللي تقولها الصباح الاول عبد يعرضك؟ بيتهوفن Moonlight Sonata، ما فيهاش paroles، ما نجمش نغني معناتها. علاش تقولوا هكا العبد اللي يعرضك الصباح؟ مانيش فاهم أنا. شكون ما يحبش يسمع بيتهوفن على الصباح؟ Donc تقول له، يقول لك صباح خير، تقول له بيتهوفن ça va، وهو يقول لك شنو؟ تقول له والله Moonlight Sonata هاني. شيرين، المبدا اللي تعيش به في حياتك؟ ما تصبحش عليا. مبدا هذا؟ مبدا ما تصبحش عليا، انا ذاك هو ما خذته قبل القهوه، ما تصبحش عليا، هكا. غازي، وين تولدت؟ اللي ما يتشريش بالفلوس يتشري برشا فلوس. هذيا بلاصة موجودة في الكاميرون. بحرها مزيان. بحرها مزيان. بحرها مش normal يحكيوا عليه. معروفة، بلاصة سياحية. عام 1950 هما أول عباد بداوا l'intelligence artificielle à l'époque وقتها. تحت الماء في البحر. تحت الماء، كانوا يعملوا في تجارب نتاعهم تحت الماء، وربي بقى عليهم الستر. ونحيي زملائي في اللي ما يتشريش بالفلوس يتشري برشا فلوس. رحمه، وين تحب تعدي voyage de noces نهار اخر؟ في بنزرت. Bon، هي جت logique الحقيقه، اجابتها ماهيش خايبه. مش logique برشا، على البحر كما قلت انت. على البحر. علي، وين تسكن؟ في ملي بيتشريش برشا فلوس يتشري برشا فلوس. ركز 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 عليه. اي، هذيك في البلاد اللي هو جاب منها. انت اللي ركز، انا لازم نركز. في اللي ما يتشريش بشوية فلوس يتشري برشا فلوس، جيت من البلاد هذيك، انت لازمك تركز. والله عجبتني. بحر هذاك علاش نعرف بحرها البلاصة يا اخي، تسخيل هكاك، تسخيل نقول في بحر هكاك. اسمعني، تو بديت تدخل في du n'importe quoi. Donc علي يعطينا اغنية وراجعين بعد الاخبار مع l'interview مع رحمه. الموعد مازال متواصل في mise à jour حتى 9 متاع الليل. استنونا من بعد الاخبار، تلقانا في l'interview مع رحمه بن عيسى باش نحكيو معاها شويه، كل واحد فينا عنده لها شوية اسئله. Donc هذا الكل في l'interview.